كسيرة كسيرة كسيرة. هات هنا هات هنا. تاكل الراس في اول داركم. الله لا تربحك. يا له من شحات، سوف أتفاهم معه. أيها الحلوف، ما تحشمش لعرضك؟ أنا حلوف نخبزك درك نوريك المداسرة كي دايرة. هل أنت جيعان؟ ندير فيها كفتة؟ واه واه. هاك سلكت هذه، حط قود منا. normal نجيب لك كفتة تاكلها خالصة من عندي ثاني. يا عمي عاشور. أنعم، واش نجيب لك؟ هات لي كفتة وما تحركهاش كيما المرة اللي فاتت، راها طيب. أو صحيت. زيد وحدة وكثر شوي. هذا قاع ما يشبعش.